أفسس 5. فخليك واخدين الله قدوة زي ولاد حبايب، وامشوا في المحبة زي ما حبنا المسيح كمان، وسلم نفسه عشان خاطرنا قربان وذبيحة لله ريحة حلوة. وأما الزنا وكل نجاسة أو طمع فما يتقالش اسمها بينكو زي ما يليق بقديسين، ولا الأباحة ولا الكلام البذيء والتهريج اللي ما يليقش، لكن بالأولى الشكر. فانتوا عارفين ده، ان كل زاني او نجس او طماع اللي هو بيعبد اصنام ملوش ورث في مملكة المسيح والله. ما يضحكش عليكوا حد بكلام فاضي، لانه بسبب المواضيع دي بيجي غضب الله على اولاد المخالفة، فما تبقوش شركة ليهم، لانكوا كنتوا قبل كده ظلمة، واما دلوقتي فنور في الرب. امشوا زي اولاد نور، لان ثمر الروح هو في كل صلاح وخير وحق، فتختبروا ايه هو اللي مرضي عند الرب، وما تشتركوش في اعمال الضلمه اللي ملها الثمر، لكن بالاولى وبخوها، لان المواضيع اللي بتحصل منهم في السر انها تتقال كمان ابيح، ولكن الكل لو توبخ من خلال النور يبان، لان اللي بيبين كل حاجه هو النور. عشان كده بيتقال اصحى يا نايم وقوم من بين الميتين فينور لك المسيح. فشوفوا ازاي ماشيين بالتضييق، مش زي جهله لكن زي حكمه، بتستغلوا الوقت لان الايام شريره. عشان كده ما تبقوش أغبياء، لكن فاهمين ايه هي إرادة الرب، وما تسكروش بالخمرة اللي فيها المسخرة، لكن اتملوا بالروح، فتكلموا بعض بمزامير وتسبيح وأغاني روحية، وانتوا بترنموا وترتلوا في قلوبكم للرب، شاكرين في كل وقت على كل حاجة في اسم ربنا يسوع المسيح لله والآب، خاضعين لبعض في خوف الله. يا ستات اخضعوا رجالتكو زي ما للرب، لان الراجل هو راس الست زي ما المسيح كمان هو راس الكنيسة، وهو اللي ينقذ الجسم. ولكن زي ما تخضع الكنيسة للمسيح، زي كده الستات لرجالتهم في كل حاجة. يا رجالة حبوا ستاتكو زي ما حب المسيح كمان الكنيسة، وسلم نفسه عشان خاطرها، عشان يقدسها، وهو بيطهرها بغسل المية بالكلمة، عشان يجيبها لنفسه كنيسة ليها مجد، مفيش نجاسة فيها ولا تجاعيد ولا حاجة زي كده، لكن تبقى مقدسة ومن غير عيب. زي كده مفروض على الرجالة يحبوا ستاتهم زي أجسامهم، اللي يحب مراته بيحب نفسه، لأنه ما كرهش حد جسمه أبدا، لكن يغذيه ويربيه زي ما الرب كمان للكنيسة، لأننا أعضاء جسمه من لحمه ومن عظمه. عشان خاطر كده يسيب الراجل أبوه وأمه ويلزق في مراته، ويبقى الاتنين جسم واحد. السر ده عظيم، ولكني انا بقول من ناحية المسيح والكنيسة. واما انتوا الافراد فخلوا كل واحد يحب مراته بالشكل ده زي نفسه، واما الست فخليها تخاف الراجل بتاعها.